السلام عليكم. في البارتي الثانية لا بارتي انتيريور تاع ليسي تاع C3 ايركروس مع السيتروين. قبل ما نحكيو على الكوفر والبارتي انتيريور باش نوري المفتاح اللي هو فيه فيروياج ديفيروياج وفلهم لي هوم. دونك هنا تشوفوا الضوات كيف يشعلوا. يصلحوا لي باريزونبل كي نبدا في كراج ولا في سوسول يبدا ظلام في الليل، ولا ساعات في النهار ساعات دي سوسول يبدا ظلام. دونك نجم نخليهم بعديك نجم معناها نطفيه وقت اللي نوصل الوقع نتاعي. دونك هنا زاد حاجه اخرى باش نشوفوها او نيفو دو كوفر اللي هي سوي دو شارجمون اللي هو كيفاش هابط، اللي هو باش يساعدني في انه من يكون عندي ان اسبا معناها بوسيبيليتي باش نشرجي حاجات من غير قلق كبير. من هنا الكوفر يهز 420 لتر تقريبا كاغي، نشوفوه هنا معناها الكوباج نتاعو منظم ما فيهش دخلات وكل. دونك اللي هو 420 لتر وعنده ان فيت ال 420 لتر يتهزوا وقت اللي نبدا هكا. فوالا باهي. من بعد عندي يقول القائل علاش يقولوا لي فيه 520 لتر. ان فيت هنا ثم اون اوبسيون اللي هي لا بانكيت كوليسونت. دونك تقدم لا بانكيت القدام ونربحوا تقريبا 90 ولا تقريبا فوالا اكزاكتومون 90 لتر باش الوقت اللي لي سياج كوليس القدام وهكاك نربح في الفوليوم. هنا باش نشوفوا تحت هذيا شنو هو اللي ثم. هنا شوفوا اسكو عندنا اون رو كامله ولا لا. ان فيت هنا عندنا اون رو غاليت خاطر عندنا المولور هذيا اللي هي باش الكومبونس هاك الاسباس نتاع العجله الجونت تبدا كامله على 100%. وعندنا بطبيعه الامر هنا لوتياج اللي هو كامل موجود غاديكا. دونك المولور هي ترجع بوقتها هنايا ونشوفوا كيفاش يدفي. هنا شنو عندنا في الجنب نشوفوا اللي ثم وين نجم نعلق ساك باش ما تتحركش. وعندي هنا الكليراج وبطبيعه الامر من الشيره الاخرى نفس الشيء. عندي حاجه اخرى مهمه برشا هنا اللي هي لا فينيسيون او نيفو تاع المال. شوفوا اللي جلوبالمون من هنا عندي كلكو بولون اللي ظاهرين، اما جلوبالمون ما ثم حتى شيء اللي فما معناها فينيسيون رغم اللي ماشي مغلفه بلاستيك من الفوق مغلفه. اما اللوطه طبعا نضيف الخدمه. هنا شوفوا كل الموتور نتاعها الكل. دونك جلوبالمون خدمه تحسن. هنا عندي لي زونتي فيبراسيون هذوما هنا موجودين بطبيعه الامر. هوني زاده هاهما هنا سي دي كال باش الكوفر ما عادش يتحرك. دونك هذيا بعديك هاي بقعتها وين السوكاز باش تقعد في بلاصتها ما عادش تتحرك برشا بالموفمون كيس تاع الكهرباء وكل شيء. باش نتعداو نشوفوا لا بارتي انتيريور. السلام عليكم. دونك في البارتي انتيريور بعد الكوفر جينا لهنا باش نشوفوا في النيفو الكريسيتي لانين. اول حاجه باش نحكيو عليها هي العلو هنا تاع لاسيز بارابور للطويل. انا متر 83. شوف هنا اللي رغم اللي نتكي الكرسي لكن كمان معنا متر 90 ينجم التالي ما يلقاش روحه، يلقى روحه اللي هو يمس في السقف هنا خاطر ثم البريزونس تاع التوا بانوراميك اوفرون اللي هو ماخذ هالاسباس هذا ليبيسور كبيره نتاع السقف تولي. هنا عندي زاد حاجه اخرى اللي لا بانكيت اللي كوليسونت. نشوف هنا ديفيرونس نتاع الربح نتاع 510 لترات نتاع الكوفر. عندي حاجه اخرى زاد اللي هي هوني نجم نكون قاعد بالبانكيت ان تير دو تير، نجم نحط حاجات طوال بجنبي راكبين. وهنا البلانشي عندي لي بلانشي بلا. حاجه اخرى نبدا انا قاعد وحدي هنيا نجم نعمل حاجه اللي هي
عندي انا كودوار فيه دي بورت جوبلي هنايا. دونك نبدا هز حاجات وانا قاعد كرب هز 3 من الناس، وبطبيعه الامر عندنا ليسباس للكوفر وللي قاعدين اليوم 3 قاعدين بالكدا بلوز او موا. وهنا يوريك لوتيليتي نتاعها، هذاك علاش هما يقولوا اس يو في سبورت يوتيليتي فيكل. هنا لوتيليتي هي اللي بها الفائده. حاجه اخرى مهمه هي اني عندي لي زيمونيير هنا موجودين، نجم نحط كتاب في الكراسي زوز. في الكونتر بورت هنا لي بلاستيك صحيح يسون دور، اما هنا فيو هي كهرباء عائليه لازمهم باش ينجموا يتغسلوا بسهوله، مع التنظيف هنا سهل على الاخر. هنا بار كونت لا كودوار ريفوتو بالقماش اللي هو نفسه كو تيسو اللي مغلفين به الكراسي. فيه الفيتر الكتريك الكوموند، وعندي هنا لوفرتور هنايا. عندي هنا بقعه وين نجم نحط دبوزه كامله هنايا. حاجه اخرى اذا كان يبداو عندي ولاد صغار، عندي هنا باغ سولي، رغم اللي لي فيتر سون سور تانتي هنايا اون اوبسيون بيان سور، والبار سولي زاد هو اون اوبسيون. اما هنا راهو الاهميه نتاع لي اوبسيون اللي هما يكونوا ديسپونيبل في الكهرباء كيما هكايا. حاجه اخرى هنا عندي اون لامب دو ليكتور اللي هي هنا، اللي هي ليد ولي سيرتي بالكروم، حاجه باهيه. هنا كيف عندي وين نجم نشد، كيف يبدا مثلا كهرباء البالونس وكل نجم نشد. بون هي ني با فيت بور سا. عندي حاجه اخرى هنايا اللي كي نقل نقط في البلاصه الوسطانيه، هنا لي زاتاج تاع السانتور سيكوريتي اللي هما في وسط الكراسي معمولين محفورين لهم بقعه. دونك ما نجم نتنقل نقط ما غير يقلقوني في القاعات. دونك نجم هنا نشوفوا هنا اللي هي معموله كاينين تاع ولاد صغار، دونك نقعد هنا نجم نقعد بسهوله. اما الحقيقه نتاع ولاد صغار ماهيش نتاع كبار. هنا تنجم تهز 3 صغار ولا زوز كبار وواحد صغير في الوسط. وبطبيعه الامر هنا عندنا لا بوسيبيليتي اللي هنا عندي بريز 12 فولت، وعندي هنا ان رونجمون نحط ان جوبلي ولا نحط تليفوني واقف هنا. توا نجموا نشوفوا البلايص القدامين كيفاش. دونك باش نكملوا مع البارتي انتيريور. توا جينا البارتي قداميه. دونك هنا نشوفوا لو كونتر بورت القدامي فيه فيت بوش اكبر هنا وين نجم نحط دبوزه ماء. وهنا نشوفوا ان بتي رابيل كيما في السي 3 وكل اللي هو بسور بيكور. هنا بون ماهوش عاملين هاك البارتي الكوير اللي كيما في السي 3 وكل، اما هنا اللي تري بيان ريفوتو نجم معناها تكا في لونغ ديستانس وكل وتسكيل من هنا وكل. هنا ثم الفيتر الكتريك بيان سور، هنا عندي البواني وكل. هنا ثم لو بارلور اللي هو موجود هنا، لي تويتر سون في لو نيفو دي مونطون. هنا كالعاده لي بلاستيك سون دور بيان سور. هنا كما قلت قبيليك على حكايه معناها هنا التنظيف وكل شيء. شوفوا هنا انه سياج باساجي موش ريغلابل اون اوتور، اما لا كاليتي نتاع التيسيو نتاعو والديسان نتاعو سي تري انتيريسون. بعد هنا عندنا ان رونجمون وين نجم نحط تليفوني بسهوله كبيره برشا. هنا نشوفوا لي زوي كيفاش يسون سيرتي هنا بيانو بلاك. وهنا عندي اون ديري كاينو انتر هو سي دو بلاستيك كاينو موسي. هنا لا كاليتي داسامبلاج اللي موين. هنا عندي بواط غون اللي هي اكليري. نشوفوا هنا لا بروفوندور نتاعها حتى نمشي للاخر تحقق معناها هنا كبيره على الاخر. هنا عندنا دي فيغوياج والفيغوياج نتاع لي زيرباج، مع العلم انها فيها دي زيرباج لاتيرو. باش نمشيو نشوفوا توا لا بارتي مشيره الاخرى اللي هي بارتي كوندكتور. دونك هنا باش نشوفوا باساجي البارتي كوندكتور نفس الشيء، جوست هنا عندي لي كوموند تاع لي فيتر الكتريك هوني. وعندي بطبيعه الامر هنا الريغلاج تاع لي ريتروفيزور. دونك عندي هنا ils sont rabattables زاد الكتريكمون لور نتاع التسكير نتاع الكهرباء. هنا سيجي لي ريغلابل اون اوتور. ونشوفوا الكاليتي نتاعو كيما قلت قبيليك. هنا عندي الفرامان شوفوه اللي ريفوتو هنا بالكوير. وعندي انا كودوار سبيسيفيك اللي هو اللي تعمل له ريغلاج وين تحب انت في العلو. هنا نشوفوا اللي هما ils ont donné une importance
la ceinture de sécurité كيفاش عاملين لي ريفيتو بالقماش. هنا عندنا هوني بقعة ان امبلاسمون وين نجم نحط لل كارت بياج ولا اللي هو. هنا سيت ريغلاج دي سيت دي فار. هنا وين باش نحل الكابوت. بعديك باش نوري هنا au niveau du volant شنو عندنا. هنا le volant il est réglable en hauteur et en profondeur. شوفوا هنايا هذا هوني. بعد هنايا شوفوا au niveau نتاع الفولون نشوفوا لي كوموند كيما تقريبا نراو كيما في السي 3 بالضبط. هنا نشوفوا كيفاش ثم لا بارتي فيها شويه بلاستيك اللي كرومي وشويه بيانو بلاك. سا دون هكا اون امبيونس ماهيش خايبه. حتى هوني زاد لي كوموند. هوني عندي فوليوم. هوني عندي الكوموند فوكال. هوني عندي نشوفوا غاديك كي نحرك انا شنو يصير. عطيني هنا l'ordinateur de bord commandé. عندي حاجة أخرى هنا اللي هي لا كلارتي نتاع الكومبيني. هنا عندي تاع ليسونس. هنا المانومتر تاع الماء. هوني كيما قلت لو بتيت اكران إلي بارفي من ترا في كل أوقات النهار. حاجة أخرى باش نشوفوا هنا فرصة كالعادة باش نشوفوا باش تم كم كوموند. هنا شوفوا فوالا عندنا لو اس بي لا بي اس. دونك هنا الكوموند بريسيون دي بنو. دونك هنا كامل تقريبا. عندي حاجه اخرى هنايا باش نوريها اللي هي في الوسط شنو ثم. هنايا اون فيت عندي كي باش نبدل انا لا بوزيسيون. هنا نشوف اللي مكتوب هنا بي ار ان دي. وعندي لا بارتي اللي هي تاع الكوموند مانويل تاع ديت هاي. عندي حاجه اخرى هنا عندي بريز يو اس بي. وعندي هنا بريز 12 فولت. اما الحاجه الباهيه بالحق اللي هي موجوده هنا اللي عندي هنا لا شارج اندكسيون. هوني نحط تليفون ديريكتومون تشعل هنا خضراء وانا راوي لي بري اون شارج. يلزم بطبيعه الامر هو بطبيعته يكون بري اون شارج بالحكايه هذيك نتاع الشارج اندكسيون. هنا ديجيفراج نتاع الباربريز. وهوني الديجيفراج تاع لونيت اريير. هوني الوارنينغ. هوني بطبيعه الامر الفيرواج سنتراليزي. هنا بطبيعه الامر لي كونتاكتيل سيت بوز في لي كوموند نتاع الكليماتيزاسيون كيما نشوف فيها هنا. عندي هنا نتاع الراديو. وبطبيعه الامر نجم نرجع ديريكتومون كي ننزل هنا للبارتي اللي هي كليماتيزاسيون. سينون هنا عندي تليفون يبرون شارج تليفون بلوتوث. عندي هنا حاجه اخرى هنا لي زابليكاسيون اللي نجم نزيدهم. وهنا عندي بطبيعه ريغلاج نتاع الكهرباء اللي هو بطبيعه هنا ديتيكسيون غونفلاج دي بنو. علاش قلت لكم انه فيها. عندنا حاجه اخرى هنا اللي هي لونتي باتيناج. وهنا دياغنوستيك. وبطبيعه الامر ريغلاج فيكول نتعداو هنا نراو انه ثم الفو ثم بروجيكتور ديريكسيونيل éclairage d'accompagnement éclairage d'accueil. دونك هنا نجم نبدل اللي نحب اون نيفو d'éclairage. بعد هنا au niveau في الكونفور essuie vitre arrière recul. وقت اللي مثلا تحط انت مارشارير والدنيا تبدا تصب اوتوماتيكمون لي سوي ستيلين يخدم. هنا بالطبيعه نمشيو بعد للسيكوريتي كيما قلت اليرت اتونسيون كوندكتور اللي هو كي انت تفلت هكا شويه معناها تسرح ولا حاجه ينجم معناها يعطيك انديكاسيون يقول لك فيق ولا ايقف اشرب قهوه ولا اللي هو فهمت معناها. هنا سي جينيرالمون هنا بطبيعه الامر الكليراج الفلومي هو هذاك نجم نبدل له قداش الديوري نتاعو كي نقعد نازل على كي ننزل نازله بك الكوموند الوسطانيه اللي هي هذه قداش يقعد يشعل ليكليراج داكومبانيومون. وهنا بطبيعه الامر بروجيكتور ديريكسيونيل اللي هو كي ندور الفولون على اليمين ولا على اليسار نلقى اللي هو عطاني معناها يدور معايا على اليمين ولا على اليسار. دونك هذا تقريبا الكل اللي موجود في
الكهرباء نتاعنا. باهي حاجه اخرى اللي هي الامبيونس هذيا زاد كيف تنجم تتبدل، نجموا نبدلوها. معناها عندي هنا البروفيل كونفيغوراسيون، نجم هنا لومينوزيتي نبدل نقوي بطبيعه الامر. ساعات في بلدان كيما تونس ماذا بيك يلزم ماكسيموم تقوي 5 ساعات في النهار ما تراش. عندك حاجه اخرى هنا اللي هنا بالبروفيل نتاعك تنجم تعمل ان بروفيل اللي فيه انت كيفاش تحب الكهرباء، مثلا المراه الراجل كل واحد كيفاش يرى البروفيل نتاعو هذاك. حاجه اخرى لهنا عندنا في الكونفيغوراسيون عندك لامبيونس اللي قلت عليها توا اللي هي نجم بدلها مثلا ريد. هنا نشوف اللي باش تبدل الكل شارجمون وتولي ديكليراج يولي في الامبيونس هذاك الكل، ولا الي روج. هنا بطبيعه الامر نجم نبدل اللون اللي نحب عليه انا بيان سور هنا، وانت عندك جوك الكهرباء كلها تولي فك الامبيونس الحمراء هذيك. نشوف هناك كيفاش تبدل كلها ولات في الاحمر. باش نوري جوست الفوق شنو عندنا. الفوق ان فيت باش هكاك نكملوا عندنا ليكليراج هنا، وعندنا لي كوموند نتاع باش هكاك نوري هنا نتاع الفيلوم باش يجي يتسكر فوالا. وعندنا لي كوموند سون امبولسيون زوز نتاع التوا هو زاد باش يتحل. وهكاك نراو الامبيونس الكل الكهرباء كيفاش ولات. هذه كهربتنا دونك اليوم. هنا عندي الغوتريفيزور اللي اوتوماتيك. هنا بطبيعه الامر باش نوري قدام اللي سوق عندي ميغوار دو كورتوازي. الميغوار دو كورتوازي الحقيقه ثم حاجه اللي لاحظتها البارح خاطر احنا توا الكهرباء اون فيت قاطع عندنا. هذا هو ليسي المره هذيا كان الي او كومبلي. شوفوا هنا كي بدا عندنا شمس من الجنب هنا ما يخلطش باش يغطي الكل، واحنا في تونس الشمس قويه برشا دونك هنا يكون صغير سورتو من شيل الكوندكتور وحتى الباساجي زاده يسوبي الشمس من الجنب. خاطر علاش؟ على خاطر لو بار سولي هذا اللي صغير دونك البارتي اللي من هنا كلها ما تتغطاش. دونك سيتي هذه كرهبتنا الكلها بالحق باهيه فاميليالمون تصلح برشا. دونك نكملوا مع لي سي سور روت. دونك ا تو سويت.